اكتبها خيانة. لا لا ثم لا، لا لا ثم لا، لا لا ثم لا، لا لا. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، إن ينصركم الله فلا غالب لكم. خرجنا نصرة لإخواننا في غزة، خرجنا كنستنكروا هاد السفينة اللي موجودة على الأراضي المغربية، خرجنا كنقول الشعب المغربي ما راضيش على التطبيع، الشعب المغربي ما راضيش على التعاون مع الكيان الصهيوني، الشعب المغربي يريد طرد السفينة الصهيونية، خرجنا كنددوا بهاد الموازين، خرجنا كنددوا موازين مهرجان الذل والعار، مهرجان الذل والعار. الشعب المغربي ما باغيش يرقص على الجوتات دخوتو، الشعب المغربي ما باغيش يرقص على الدماء دخوتو. وكنشكروا الدولة المغربية اللي قدرت تناوض نام كلتهم اللي ماتت هذه عشرات السنين وتجيبها المنصة، وما قدرش توفرنا الدواء الحمار في السبيطارات، وما قدرش توفرنا السكانيرات، وما قدرش توفرنا أضحية العيد. كنشكروا الدولة على هاد المليارات اللي كتسلفها ما صندوق النقد الدولي اللي عم بقاو نخلصوا فيها حتى تقوم الدبة. كنشكروه على هاد الحفلات. واش طحتونا بهاد الغلاء، شطحتونا بهاد الأزمات. حسبنا الله ونعم الوكيل. الشعب المغربي مقاطع موازين. شكرا للرجال المنسى المغاربة الأحرار اللي قاطعوا موازين ولبوا نداء الأحرار ولبوا نداء الشعب الغزاوي اللي قال لهم ما ترقصوش على الجوتات ديالنا. كما كنذكر بالمقاطعة، الشعب المغربي استمر في المقاطعة. الشعب المغربي ما تجعلش فلوسك هما الفلوس اللي كتشرى بهم الرصاص باش كيقتلوا خوتنا. الشعب المغربي استمر، نتينا في الطريق الصحيح. يسقط التطبيع، يسقط مهرجان الذل والعار. تحية للمقاومة، تحية لرجال الله، تحية للرباطيين والسلاويين على المقاطعة. طلعتوا رجال، الرباطيين والسلاويين يدخلون التاريخ بجدارة. خليهم يغنيوا بوحدهم. الدولة جابت المغنيين من القارات ديال الميريكان وما قدرش تجيب الدواء الحمار للسبيطار، ما قدرش توفر أضحية العيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. حنايا مع القضية الفلسطينية، حنايا مع المقاومة، حنايا مع رجال الله، حنا في الميدان، حنا في الميدان نصرة ودعما لخوتنا في غزة، وإنه لجهاد نصر أو استشهاد.